السلام عليكم الاخوان، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير. معكم معرف اف جينا في هذا الفيديو هذا، بغينا نهضروا معكم على حساب الناس اللي في الغربه. بزاف الناس يعني كخصهم يجيو لاوروبا. بحكم انا جيت من اوروبا، بغيت نقول لكم التجربة ديالي هنايا في اوروبا. يعني بالنسبة للناس اللي خصها تجي، يعني شنقول لكم الاخوان، الناس اللي خصها تجي تحاول يعني تجيب معاها شي صنعه الاخوان. يعني هادي معروفه، حيتاش هنا الا جيتي الاخوان راه تكرفص، يعني هتكرفص، حيت كنقولها لك على حساب التجربة ديالي ولا هادشي اللي شفت هنا بيدي قبل ما نجي لهنا. يعني كيبان لك كلشي خصك تطلع، خصك تطلع، خصك تطلع. بزاف الناس خصهم يحرقوا، خصهم يمشيو. يعني الا كنتي تمشي تخسر راسك في البحر وكذا وكذا وكذا، راه لا، حاول تجيب شي طريقه اللي قانونية ميخور، لان هنايا بنادم كيجي يتكرفص وما عنده لا صنعه لا والو. شوف، هنايا تقدر تصوفي ولكن كتكرفص بزاف. يعني احسن بنادم يجي يجيب الوريقات ديالو احسن. حنايا ما كنشجعوش على الحريق، حيت هنايا راه بزاف د الناس يعني ما يبقاوش يدوخوكم، يبقاو يصوروا لكم تصاور، videos، كذا. انا متفق معكم، كنقول لكم ان هنا زعما مزيان، يعني مزيان، كتعيش مزيان، يعني الحقوق كاينه، يعني الامورات كاينه هنايا موفره. ولكن شاتم بالحقوق وتينا تجينا هنا وكتبقى مكرفص، حيت ما عندك ما عنده اللي يدخلك. يعني فين يعني بنادم، والله الا كيعيط لبنادم راه لا اله الا الله. كتجبر بنادم الزنقه، يعني ناعس في الزنقه. يعني تينا في المغرب كتكون في الدار ديالكم واكل شارب. هنايا خصك تجي واجد من اوروبا. اما تجي إيه هيدا اوروبا، الناس اللي جاو ولاو عملوا شحال هادي، اما دابا راه تكرفيس، كاينه تكرفيس الاخوان. يعني خصك تجي واجد، يعني تلا جيتي كتجي عول. اما هاد تجي وتينا ما عندك لا صنعه، ما عندك لا فلوس، لا، كتكرفس بزاف. وكاينه الناس اللي كتجي ما عندها والو ولكن عندها الصنعه. الصنعة كتعاونك هنايا، كتخدم، يعني كتعمل بزاف د الحاجات. يعني الصنعة كنقول لك شي حرفه في يدك، حلاقه، ميكانيك، تبيض، نجاره، بني، الزليج، يعني هادو كاملين، الضاو، يعني هادشي هذا كامل مطلوب الاخوان. يعني الناس عندها الخصائص اللي عامله خاصها، يعني المعلميه هنا الاوروبيين ما كيخدموش، فهمت؟ يعني كاين بنادم اللي عنده شي صنعه هو اللي كيخدم هنايا وكتربح مزيان. يعني ماشي كنقول لكم راه ما كاينش فلوس ولا كذا، وما كنقول لكمش ما تجيوش او لا كذا، باش ما يدخلوش شي ناس يقول لك لا انت هيك حيت طلعتي ما خصكش يجي هذا. لا، اجي مرحبا هنايا، كنعطيك نصيحة، بغيتي تقبلها تقبلها، ما بغيتيش انت زهره. كنعطيوكم واحد التجربة ديالنا هنايا، كنوصل لكم داكشي اللي كنشوفو كنوصلوه لكم. المهم نتمنى يكون هادشي فادكم وعجبكم، وان شاء الله خليونا في التعاليق باقي نزيدو نوضح لكم اكثر، نزيدو لكم الاماكن هنايا، حيت انا بالضبط هنايا في اسبانيا في مدينة برشلونه، وهاد المدينة هادي كتعتبر من احسن المدن اللي كاينه في اسبانيا. يعني فيها السياحة اكثر، فيها يعني كما كنقولوا مروجه، يعني برشلونه مروجه. عندك برشلونه، مدريد، هادو من المدن اللي دايما عاطين، ولكن اكثر مدينة هي برشلونه. تبارك الله، ما كما كنقول لك دايما فيها الحركة، عليها بزاف الناس كيجيو لها. الناس اللي كيجيو فاميليات، واحد النقطة، الناس اللي كيجيو فاميليات كرا ما كاينش فاميليا. يعني باش تجينا هنا وتكري فاميليا خصك على الاقل، اقل ما هو خصك كما كنقولوا بالدرهم بتفهموا 6000 درهم، باورو 600 الاورو. يعني 600 اورو خصك باش تكري familia. هادي ماشي شي حاجة واو، يعني المهم السكنة ديال العائلة كما كنقول familia، خصك 600. يعني علاش كنقول لكم اوروبا بتجيلها، خصك تجيلها بشي صنعه باش تقدر الا خدمتي تقدر تخلص هاد المصاريف هادي وتقدر يعني تعيش بيها. اما ما عندكش، ما واجدش، ما يعني هنايا راه تجيب لي جبتي راه ما يبقالكش. هادشي اللي كنبغيو نقولو، ووصلنا لكم واحد ال message اللي بغيتو عملوا به عملوا به. يعني كاين بزاف الناس كيبقاو يوروا لكم غير المجال الايجابي عليها. كنشارك معكم داكشي الواقع اللي كاين هنايا في هاد العام، وحنا مقبلين ل 2026 ان شاء الله. يعني كنقول لكم امورات كيفاش مشى للقدام. خلينا من داكشي شحال هادي 2006، 2007، 2008، 2009، 2010، c'est يعني كان بنادم كيطلع وكيعمل وكيدبر وكذا. ولكن دابا يعني تا طلع شي واحد باش كنجاوب كلشي، حيت كاينه شي وحدين يدخلوا يقول كذا حنا جينا تا درهم وكذا وعملنا. كاين اللي كيجي يعني الرزق رزق على الله، هذه لا نقاش فيها. ولكن قال لك سبب عبدي وانا نعينك، ماشي تجي هنا طويل وتقول الله اللي كيرزق. c'est الله اللي كيرزق ولا كيرزق الجميع، ولكن بنادم خصو يعمل واحد السبب باش ما يتكرفش. راه هنايا انا تجيبها نصور لكم ناس ناعسه في الزنقة متشرده ما عندها والو، يعني عايدة ناعسه. وخصوصا الناس اللي كتكون مبليه، يعني كيتعداو على راسهم بزاف. ايوا نتمنوا يكون هاد المعلومات فادوكم الاخوان. المهم اللي جديد في القناة يشترك، باقي بزاف الامور على الغربه. يعني اي واحد عجبو هاد الفيديو هذا يشترك، وشكرا بزاف. هذه كنصيحه للشباب، الناس اللي باغيين يجيو او اللي باغيين يعرفوا شنو كاين دابا. هادشي اللي كاين دابا هنايا في اوروبا وخصوصا في اسبانيا. يعني حاول ت préparer راسك الا كنتي ماشي لهاد البلاصة هادي. ونصيحة يعني بنادم ما يغامرش براسو، حيت هاد البلاصة هادي ما كتستاهلش، ما كنشجعوش على الحريق. انا يعني ملي كان خصني نجي هنا عمري فكرت انني نمشي حارق او نمشي، يعني هاد البلاصة هادي ما كتستاهلش تضيع عليها حياتك. باش نكونوا متفقين الاخوان، الله يسهل على الجميع، الله يسر اي واحد، وتحية للحراقه فيما كان. يعني حنا ماشي كنكرهو شي واحد وما كنحقدو على حتى شي واحد، حنا قلبنا ابيض، ربي كيسهل علينا، واللي قلبو ابيض كيسهل ربي كيسهل عليه، يعني كيسهل ربي على الجميع. يكون مزيان وصلي وصلى في والديك وصبر الاخوان، والسلام عليكم.